هكلمك عن أذكى الحيوانات في العالم ما كنتش أتوقعها، الغربان. والحيل اللي بتستخدمها الغربان عشان تلاقي الأكل وتبني بيها العشش بتعكس مدى ذكاء الطائر ده، وبيوصل ذكاء الغراب إن ممكن يتعرف على وجوه البشر ويفتكرها كمان. ودليل على ذكائهم إن الغربان بترمي الجوز في الأماكن المزدحمة بالسيارات عشان السيارات تكسر القشر بتاعها ويقدروا ياخدوا اللي جواها. الأخطبوط هو أذكى اللافقاريات في العالم، والطرق اللي بيستخدمها في استشعار وجود الأعداء بتبين ذكائه، بالإضافة لقدرته على تغيير شكل جسمه بطرق كتير تحميه من الحيوانات المفترسة. وعلى كده بقى كنت تعرف المعلومة دي ولا لأ؟